واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. مشيت للصالحات، مشيت للشيخ، ما خليت قنت. قال لي شي famille بنت عمتي، قال لي بنت عمتي كان بغيت تتزوج بها وما مكتوب وناضت تقفتك في اي حاجه، هي اللي عملت لي ديك الثقافه وعملت لي هادشي. قال لي الفقيه دابا غتجيب لي ديك الثقافه، حنا غادي نشوفو دابا. في المغرب قابلنا شيخ محمد الذي يقوم بفك أعمال العالم السفلي عن طريق العزائم والتمائم التي تساعده في إنزال الأرواح التي تأتي له بالعمل الذي تسبب بالإصابة، وتكشف له كذلك طريقة العلاج. دفلت ما عيط بالسميه ديالك والسميه ديال الوالده ديالك. السميه ديالك والسميه ديال الوالده ديالك. ابراهيم. ولد من؟ ولد فاطمه. ابراهيم ولد فاطمه. زيد. ابراهيم ولد فاطمه. زيد. ابراهيم ولد فاطمه. طلب التسليم. تسليم. عاود التسليم. تسليم. قول لهم انا هو ابراهيم ولد فاطمه. انا هو ابراهيم ولد فاطمه. انا هو ابراهيم ولد فاطمه. ابراهيم ولد فاطمه. كنطلب منكم. كنطلب منكم. بارك الله فيكم. بارك الله وعليكم. وعليكم. حضروا لي حضروا لي السحر السحر والثقاف والثقاف اللي في ابراهيم اللي في ولد فاطمه. ولد فاطمه. الا كان هذا السحر وهذا الثقاف في القبور حضروه. حضروه. كان في العيون حضروه. حضروه. كان في العذاب حضروه. حضروه. كان في الروضه حضروه. حضروه. كان في البحور اتوني به. اتوني به. آتوني به. مسلمين. مسلمين. مسرعين. مسرعين. طائعين. طائعين. قرب بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قول تسليم. تسليم. عاود تسليم. تسليم. هذا السطل شنو فيه؟ شنو درنا في هذا السطل؟ درنا فيه الماء. ايوا شنو اخر؟ والقمحنا فيه. والملحه. والملحة. وبصقتي فيه انت ولا انا؟ انا اللي بصقت. انت اللي بصقتي فيه. آه. قول تسليم. تسليم. زيد. تسليم. بسم الله. تسليم. بسم الله. تسليم. الملحه. إيه. دخل يديك بسم الله. وقول بسم الله. بسم الله. وحرك ذاك الماء مزيان. بسم الله. زيد. بسم الله. حرك ذاك الماء مزيان. حرك مزيان ذاك الماء. زيد. زيد. بسم الله. زيد. بسم الله. خرج يديك. بسم الله. خلي يديك ما تخرجش. بسم الله الرحمن الرحيم. تكرهين تكرهين قلاتي قلاتي لمن ها؟ برهة برهة تكرهين تكرهين قلاتي قلاتي صدف صدف هوازين هوازين خصين خصين صافين صافين صافين. بسم الله الرحمن الرحيم. انزلوا انزلوا بارك الله فيكم وعليكم. انزلوا بارك الله فيكم وعليكم. انزلوا بارك الله فيكم وعليكم. انزلوا بارك الله فيكم. لا لا انزلوا بارك الله فيكم وعليكم. برهة برهة تكرهين تكرهين قلات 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 تكرهين تكرهين صطفين صطفين هوازين هوازين قصين قصين صعافين صعافين. بسم الله الرحمن الرحيم. أول شهر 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 أول شهر. قول لهم قال لكم الفقيه حضروا السحر ديال ابراهيم والثقاف واللي كيتعرض له في الزهر ديالو والرزق ديالو والثقاف ديالو حيدوه، اتوني به حالا مسلمين مسرعين طائعين. قول لهم الا حضرتوني بهذا السحر وهذا الثقاف اللي فيا واللي قاعد بنفس صحتي، انا نعاهدكم نعطيكم الشروط ديالكم على قد الاستطاعة ديالي. راه هاد اليد هادي اليمنى ولا اليسرى؟ ديروا حرك داك الماء، عاود حرك ديك الماء، دخل يديك هنا، هذا زيد حرك داك الماء مزيان، زيد زيد، طلب التسليم، هدا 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 هدا. بسم الله الرحمن الرحيم. برهات برهات، انصرفوا انصرفوا، بارك الله فيكم وعليكم، انصرفوا انصرفوا انصرفوا، بارك الله فيكم وعليكم، انصرفوا بارك الله فيكم وعليكم، انصرفوا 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 انصرفوا، بارك الله فيكم وعليكم، انصرفوا انصرفوا، بارك الله فيكم وعليكم، انصرفوا. بسم الله بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. خرج سيدي، خرج سيدي. لا بقى بلاصتك. نخرج. بسم الله. خرج سيدي، خرج. زيد ما تخافش، زيد بسم الله، قول بسم الله، زيد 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 زيد، ما تنسوش الماء، زيد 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 زيد. السحر عنده التقاف جسديا وعنده التقاف على الظهر ديالو، وهذا الشيء سببه كيعاش العيالات بزاف، كيعاش العيالات بزاف، كيمشي مع هادي كيطلق في هادي كيشد في هادي، والمشكل ديالو خطب واحد الانسانة وهي اللي حالفه عليه، وعنده السحر شيطاني، حاله احوال، مرة مزيان مرة ماشي مزيان، وهو حاليا كيكره دارهم. العلاج حسيت كلشي الصحة ديالي كلشي بحال يطلع عليا شي حاجة، مهلوك، بغيت غير نرتاح من النعاس، بغيت غير نعاس صافي، هادشي اللي بغيت. دابا ملي شفت هادشي صافي قلبي تفوج عليا ومرتاح قلبي. دابا كان عندي شي حاجة متفقوسه في القلب ديالي مزيان، دابا ما بقاش، دابا غير عندي العروق ديالي كلشي مهلوك في اي حاجة، ما يقدرش نتحرك. المشكل ديالو العظم ديالو ديما يضرو، لا هنا ولا هنا. وبالنسبة للثوب خرجت له الخرقة ديالو بينه وبين شي مرا. ومشكل اخر الشعر ديال المراة ديال ديك البنت اللي بغات تحبو، فهمتيني؟ ديك البنت بغات باش يحبها السيد باش يتزوج بها، وعنده الحديد. السيد فيما مشى فيما كان يصنف باش يجيب شي رزيق ولا شي حاجة ديما معكسلو، وكاين حديد اخر باش الخيط باش عبروا له برجلو ديما مخلوع. السيد ديما كيتخلع بحال كتمشى مع شي حد.